السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي أحمد أمين، عندي 32 سنة، مخلص معهد خدمة اجتماعية سنتين. الكلام دوت أنا بقوله لرئيس الجمهورية، بقول له يا ريس الناس مش عارفة تعيش. بقول له يا ريس أنا قدمت قبل كده في المواقف عشان أشتغل، أنا بشتغل سواق أول حاجة يعني. فقدمت في المواقف، كان في لواء اسمه اللواء محمود نيبة ماسك رئيس مواقف الغربية كلها. رحت قدمت عشان اشتغل في الكارتة يعني كوميسيونجي، اهي وظيفة تبع مجلس المدينة. لقيته بيقول لي هو انت مسجل؟ هو انت اعتقلت قبل كده؟ قلت له لا. قلت له انا موظف عايز اتعين في وظيفة عشان ااكل عيالي من المعاش بعد كده. قال لي انت بتشتغل ايه؟ قلت له والله بشتغل يوم سواق، يوم سمكري، يوم اي حاجة، وساكن وبدفع ايجار وبدفع فلوس وبتاع والكلام ده. قام جاي قال لي هو ما بتلاقيش بتعمل ايه؟ قلت له والله الحاج والحاجه بيساعدوني. قال لي خلاص خلي الحاج والحاجه يساعدوك على طول، المقابله انتهت. قدمت في شركه مصر عشان اشتغل سواق تبع شركه مصر. قال لي مالكش تعيين عندي، ده انت مؤهل. قلت له مؤهل ازاي يا عم الحاج؟ قال لي مالكش تعيين عندي. رحت امتحنت محو اميه عشان اقدم بيها يعيني سواق، مرضوش برضه يعينوني عشان قالوا لي انت مؤهل. اصحابي تعينوا في مطار شرم الشيخ سواقين. قدمت هناك، الثوره قامت والتعيينات اتوقفت يا ريس. هنعمل ايه بقى؟ لما يبقى عندي 32 سنه ولو قعدت من الشغل من دلوقتي بكره مش هلاقي اكل عيالي ولا اكل مراتي ولا ادفع ايجار. بتقول شقق محدود الدخل يا ريس. شقق محدود الدخل ازاي يا ريس؟ وانت بتقول اقل حاجه محدود الدخل 3000 جنيه. ازاي يا ريس؟ اسمهم محدود الدخل ازاي؟ امال الناس اللي داخلها 500 و600 جنيه وبياكلوا كده يعني، مش هنقول يا ريس، هنقول ان ايه الكلام ده يا ريس؟ الناس اللي قاعده في الوظائف عدت ال60 وال70 يا ريس وبتاخد 100 و200 و300 الف جنيه يا ريس في الشهر. ليه؟ ليه يا ريس الكلام ده؟ انا عايز اعرف. ليه يا ريس سن المعاش يبقى 60 سنه ما تخليه 50 سنه يا ريس؟ خلي عين الشباب يا ريس. الناس دي كلت وعاشت، اهالينا كانت في عز وعاشت، لكن احنا عايشين رزق يوم بيوم. العيل لو تعب مش هنعرف نجيب له منين. ما تخلي سن المعاش 50 يا ريس. هتقول لي الخبره، خبره ايه يا ريس؟ ده انت عندك كوادر شباب بتفهم عن الناس اللي عدت ال60 سنه وال70 سنه. ما قعد الناس دي في الوظائف ليه؟ انا بكلمك وانا ابنك وانا مواطن مصري. وانا مواطن مصري. ضباط الشرطه بتهز بينا. قول له على المعاش يعني. ما احنا بقى بقول له اهوت، بقول لك يا ريس ابويا سواق معاه رخصه درجه اولى 31 سنه، سوى معاشه خد 280 جنيه يا ريس. ليه يا ريس ياخد 280 جنيه وسواق رخصه درجه اولى 31 سنه؟ وساكن ب 600 جنيه. ساكنين ب 500 وب 600 وب 700 والله المستعان يا ريس بقى. يعني يا ريت الكلام ده يوصل لك. انا ولا اخوان ولا شيوعي ولا الكلام ده، بس انا بقول لك الكلام ده عشان الواحد فاض بيه، بقى الواحد عنده حاله اكتئاب خلاص. ما تلومش على واحد موت مراته وعياله ودفنهم وهو انتحر، لان هو مش لاقي ياكل، مش لاقي يعالج، مش لاقي يكسي، مش لاقي يعلم. والله المستعان يا ريس. شكرا.